والآن مع الصحف وأبرز ما اخترناه. نبدأ بمانشات الجمهورية التي استعرضت واقع الحكومي، ولا بد من التذكير أن كل الصحف اليوم وضعت نحو 3 أو 4 صفحات أو مبوبات خصوصا لذكرى الثورة ب 17 تشرين. تفاصيل أكثر لاحقا. الآن في الجمهورية والمانشات تقول الجمهورية: الصورة المربكة يضاف إليها تأجيل الاستشارات النيابية الملزمة. وبحسب معلومات موثوقة للجمهورية كانت محل تقويم شديد السلبية من قبل مستويات دبلوماسية أوروبية. دبلوماسيون من العاصمة الفرنسية نقلوا أن باريس غاضبة والإليزي مصدوم من عرقلة تكليف رئيس الحكومة. والرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون وفق مقربين من الرئاسة الفرنسية عبر عن استياء بالغ من المماطلة السائدة في لبنان وعدم إثبات بعض المسؤولين اللبنانيين جديتهم في سلوك خريطة طريق الإنقاذ للبنان. وعكس الدبلوماسيون أجواء مماثلة في وزارة الخارجية الفرنسية تفيد بأن اللبنانيين لم يدركوا بعض مخاطر تأخرهم في وضع المبادرة الفرنسية موضع التنفيذ السريع. هذا يوجب مرة جديدة أن نحذرهم من أن تأخير تشكيل الحكومة سيزيد من المصاعب عليهم وعلى وضع بلدهم الذي سبق وأكدنا لهم أنه وضع يقترب من أن يصبح ميؤوسا منه ومأساويا أكثر مما هو عليه. أيضا الجمهورية تكتب أنها علمت في هذا السياق أن أحد كبار السفراء الغربيين الذي يمثل دولة غربية كبرى على علاقة صداقة وثيقة جدا بالولايات المتحدة الأمريكية نقل إلى مستويات لبنانية سياسية ورسمية في الساعات القليلة الماضية ما حرفيته: لقد فوجئنا بقرار تأجيل الاستشارات لاختيار رئيس حكومتكم ولم نفهم السبب الدافع إلى هذه الخطوة التي لا نرى أنها تخدم المبادرة الفرنسية. إن موقف بلادي يتلخص بأنكم ارتكبتم خطأ جسيما بهذه الرسالة السلبية التي وجهتموها إلى المجتمع الدولي. هذا إجراء غير مشجع ولا يبعث على الاطمئنان. وأضاف: الفرنسيون وفروا لكم فرصة لإنقاذ بلدكم مؤيدة بغطاء دولي واسع من واشنطن والاتحاد الأوروبي وبريطانيا. أنا شخصيا تداولت فيما استجد عندكم مع الفرنسيين وغير الفرنسيين وأؤكد لكم أنهم غاضبون. كل العالم يريد أن يرى حكومة في لبنان تشكل سريعا بالنظر إلى عمق أزمتكم وأنتم وعدتم بذلك، لكنكم سرعان ما عبرتم عن سلبيتكم وهذا أمر يثير العجب والاستغراب في آن معا. لسنا نفهم ماذا تريدون ولماذا تهدرون الوقت. يؤسفني أن أقول أنتم وحدكم ستخسرون في نهاية الأمر. يؤسفني أكثر أن أقول لكم أنتم أيضا أنتم بمضيكم على هذا المنحى ستخسرون بلدكم. وفيما تحدثت معلومات غير مؤكدة عن مساع فرنسية تبذل لإجراء اتصال بين الحريري وباسيل، أكدت أوساط بيت الوسط أن الحريري لن يتصل بباسيل وفي الوقت نفسه لا نية لديه بالاعتذار عن الترشح. فيما نقل عن أوساط مقربة من التيار الوطني الحر أن باسيل لا ينتظر اتصالا من الحريري. حتى لو حصل الاتصال باسيل لن يغير رأيه في الحكومة ولن يسميه ولا يريد مشاركته فيها وليس هناك من أبعاد شخصية خلافية. اللواء كتبت في المانشات أنها علمت أن شنكر حدد دعم بلاد حكومة اختصاصيين تتمكن من ملاقاة المجتمع الدولي وصندوق النقد الدولي لإجراء ما يلزم من إصلاحات من دون الدخول في أي تفاصيل أو تطرق إلى مواقف الأطراف، حتى أنه لم يذكر اسم حزب الله في أي من اللقاءات. واستمر الصمت المطبق في بيت الوسط حيث تؤكد أوساطه فقط أن الرئيس سعد الحريري لا زال يعمل على تنفيذ المبادرة الفرنسية ولا اعتذار أو تراجع عن ترشيح نفسه لرئاسة الحكومة حتى الآن على الأقل. فيما قال المستشار الإعلامي للرئيس الحريري حسين الوجه على تويتر إن تعقيبا على ما نقل عن أجواء بيت الوسط: نؤكد الصمت هو سيد الموقف وخلاف ذلك تحليل وتكهنات والصمت مليء بالأجوبة. ويأتي ذلك تقول اللواء بعد تسريب معلومات عن أن الحريري لا ينوي الاتصال برئيس التيار الوطني الحر. وتضيف اللواء وفقا لمصادر دبلوماسية أن باريس طلبت من كل من الرئيس بري والنائب السابق والنائب السابق وليد جنبلاط بذل مساعيهما مع كل من الرئيس الحريري والنائب جبران باسيل لتضييق شقة الخلاف إذا لم يكن بالإمكان تسويته، رغم أن الحريري على موقفه بعدم الاتصال بباسيل وباسيل لن يسمي الحريري.
الأنباء الإلكترونية كتبت نقلا عن مصادر عين التيني وأن مصادر عين التيني عن اتصالات يجريها رئيس مجلس النواب نبيه بري بعيدا عن الإعلام لمعرفة تداعيات قرار تأجيل الاستشارات إلى أن أبواب الحل ليست موصدة وأن الأسبوع المقبل سيشهد اتصالات مكثفة على هذا الصعيد، ونفت علمها بقيام بري بوساطة بين الرئيس سعد الحريري والنائب جبران باسيل، وذكرت أن معلومات بري تفيد أن الحريري سيلتقي باسيل بعد التكليف. وعن حقيقة موقف حزب الله من تكليف الحريري جددت مصادر عين التيني تأكيدها دعم الثنائي الشيعي لهذا التكليف، وهذا الموقف ثابت ولا رجوع عنه. وفيما أكدت مصادر بيت الوسط أن الرئيس سعد الحريري لن يسحب ترشيحه ولن يتخذ أي موقف حتى جلاء الصورة في الأسبوع المقبل. إلى نداء الوطن، وباتريسيا جلاد التي كتبت تسوية أعادت سحوبات الليرة إلى طبيعتها بعدما قامت القيامة ولم تقعد على خفض سقوف السحوبات الشهرية من قبل المصارف على حسابات الليرة اللبنانية بعد تدبير مصرف لبنان القاضي بوضع سقوف للمصارف لحساباتها النقدية من حسابها الجاري. فجأة وببساطة أعلنت جمعية المصارف ليلا عودة السحوبات بالليرة إلى طبيعتها، فلو لم يستدرك البنك المركزي وجمعية المصارف هذا الأمر ولم يتم التوصل إلى تسوية بينهما تقوم على تقاسم التكلفة في حال أرادت البنوك تجاوز الكوتا المخصصة لها عبر السحب من حسابها المجمد، لكانت الليرة ستكتسب تسعيرات متعددة بين قيمة الليرة الكاش وتلك الموجودة في المصارف بيرة بانكينج ليرة وليرة بطاقة الائتمان وليرة تشيكات على غرار ما هو حاصل من تفاوت في قيمة الدولار بين الكاش والدولار المصرفي ودولار الشيكات وبطاقة الائتمان. نختم مع النهار، وإلى النهار وكتبت عن الثورة كتب غسان حجار: الانتفاضة خمدت فهل ضاعت الفرصة. مقتطف من هذا المقال ليس مجرد تقييم لمسار الأحداث منذ سنة وإلى اليوم، بل هو وجع عميق لما آلت إليه انتفاضة كادت أن تحقق أهدافها لو استمرت بالزخم نفسه مدة كافية لتأطير عملها. لا أعلم إذا كان العمل المقصود بعدم إيجاد قيادة موحدة للانتفاضة مجرد خطوة بريئة للمحافظة على هوامش واسعة للحركة وعدم تمكن الأجهزة من استيعاب الحراك الشعبي إذا ما قادته مجموعة صغيرة أو شخص يمكن الضغط عليه، أم أن العمل المقصود هذا كان في ذاته استيعابيا تخريبيا للانتفاضة حتى تتشتت وتفرز مجموعات متقاتلة تطبيقا للقول السائد فرق تسد. إن عدم وجود قيادة موحدة أضعف الانتفاضة لأن نتيجته أيضا عدم وجود برنامج موحد وبالتالي مشروع سياسي. يقول غسان حجار: إذ كيف الانتفاضة ورغبة في تغيير الحكم والحكام أن تحقق نجاحات فيما لا تملك مشروعا حقيقيا للتغيير بل مجرد شعارات يرددها السياسيون قبل غيرهم وتتناول الإصلاح ومحاربة الفساد والتصدي للطائفية البغيضة وغيرها من العناوين الطنانة الرنانة على مسامع اللبنانيين من دون أن تسلك طريق الواقع. أيضا اخترنا مقال للصحفي علي حميدي: عون بين العودة إلى الصواب أو العزلة، وسيكون معنا عبر سكايب بعد دقائق. يقول علي حميدي: كلما مر الوقت وتزاحمت التجارب يكتشف اللبنانيون حجم الكارثة التي يمثلها ميشيل عون رئيسا. آخر التجارب وليس الأخيرة الخطوة السيئة التي قام بها عشية موعد الاستشارات الملزمة بتأجيلها مدة أسبوع بذريعة ما يسمى عدم توافر الميثاقية المسيحية تكليف سعد الحريري تشكيل الحكومة. إنها سقطة كبيرة تضاف إلى مسلسل لا ينتهي من السقطات التي تراكمت منذ يوم انتخاب الجنرال ميشيل عون رئيسا، ولعل السقطة الأخيرة التي أتت بخلفية شخصية وعائلية ومصلحية ضيقة تؤكد ما كنا نقوله منذ وقت طويل: هذا العهد وبال على لبنان. إذن معنا الصحفي علي حميدي، صباح الخير. صباح الخير لك وللمشاهدين. البداية من ذكرى الثورة اليوم، كل الناس أو ما تم نجمل معظم الناس عم تقول بندفع $6 وما بنفوت بهالسنة. كيف تقيم الثورة؟ لا، أنا أقيم الثورة بإطار إيجابي ولا أتوقف عند هذه المسحة، لأنه الثورة غيرت الكثير في لبنان، غيرت العقليات، غيرت أجندات القوى السياسية كلها على اختلافها. لقد أثرت هذه الثورة يعني كثيرا في طريقة إدارة الدولة وطريقة يعني التفكير لدى القيادات.
صحيح أنه هناك محاولة للعودة إلى ما سبق هذه الانتفاضة، لكن من المؤكد أنه تأثيرها عميق جدا وعميق في الإطار الشعبي وفي إطار الذي يتجاوز الطوائف والمناطق. بالرغم من أنه الطرح ما زال بعد سنة من استقالة الرئيس الحريري بفعل هذه الثورة عودته من جديد كاسم مطروح لرئاسة الحكومة، بالرغم من كل هيدا تعتقد بهذه الإيجابية؟ لا، ليكي برجع بعيدك على ما قال زميلنا غسان حجار، انه في هناك نقاط ضعف. يعني اولا هذه الثوره انتفاضه، ثوره تعرضت للاستهداف الكبير. اولا استهدفت امنيا، استهدفت بالاختراقات، استهدفت من الخارج، استهدفت من الداخل. يعني فعلا انه صار في استهداف كبير لها وممنهج استخباراتي امني، سميه اللي بدك اياه. هذه نقطه ثانيه، ربما عجزت الثوره بان تؤطر نفسها، وهذه نقطه ضعف اساسيه في كل ثوره. ثانيا كان لازم انه يعني خلال السنه انه تقدر تتوصل لان يعني تفرز قيادات يمكن التحاور والوقوف معها جديا، يعني وليس يعني في قيادات وفي شخصيات بارزه فيها، لكنها حتى الان غير معتمده. وما بدك تنسي ايضا السبب الكبير يعني ايضا الذي ضرب الثوره وضرب اشياء اخرى في لبنان، وهو جائحه الكورونا اللي غرقت البلد وضربت كثير من اسس الاقتصاد اللبناني، وزربت اللبنانيين على فترات طويله في منازلهم. يعني كله اذا بتجمعيها مش قليله انه هذه الثوره انها تكون لليوم بعد في راي عام كبير كثير هالقد قد ما شايفين هو مع الثوره. نعم هذه الثوره غيرت وسوف تغير، هي محطه كبيره، لكن المحطات المقبله ربما تكون ايضا اكبر واهم. هي مستمره، يعني ما في شيء. اليوم في تحركات من جديد، امبارح رجع التذكير بالثوره وتذكرنا المحطات اللي مرقت فيها، ان كان المحطات اللي تاثير الثوره او اللي عملتها الثوره، ولكن اين نحن الان من هذه الثوره؟ ليكي العمل التغييري هو عمل تراكمي وليس عمل يوم او يومين او شهر او شهرين. انت بتتذكري انه بلشت الثوره، بدايات هذه الثوره هي في هذا الحراك اللي بلش بسنه 2015 اذا بتتذكري، بسبب النفايات. طبعا هيدي على خلفيه ازمه النفايات، ثم يعني صار في وعي لدى الشعب انه ما فينا نكمل هيك، وانه القيادات السياسيه ما بتقدر تكمل بزنس از يوجوال مثل ما كان الامر حاصل. والدليل على ذلك انه انهارت البلد. ولما في ناس بتقول انه بسبب الثوره وال$6 طار الدولار، طارت الليره وانهارت والبنوك انهارت والقطاع المصرفي والى ما ذلك من الازمات الاقتصاديه، انا بقول انه هذا الامر ليس صحيحا. ما حصل بعد الثوره من انهيار اقتصادي ومالي كان سيحصل آجلا أم آجلا بثورة أو بدون ثورة، لأنه كنا رايحين على الموال وكنا عارفين. والدليل على ذلك أنه قبل ما نوصل على هذا انفجار الأزمة الاقتصادية المالية قبل بسنة ونص كان في مؤتمر سادر. مؤتمر سادر شو كان أسبابه؟ أسبابه لأنه كان المجتمع الدولي وكان بعض القيادات في لبنان وكان في جو واضح وعارفين انه وين رايحين. الهندسات الماليه اللي صارت، ليش صارت الهندسات الماليه؟ انا ما عم بررها، يعني ما يعني بالعكس، يعني بس الهندسات الماليه المصرفيه هذه كانت لانه المصارف كانت عم تنهار ابتداء من 2013 2014 خصوصا، و2015 لما صارت الهندسات الماليه بالشكل الضخم. إذا نحن كنا في الأزمة، انفجرت الأزمة على خلفية هذه الانتفاضة. الانتفاضة محطة في عمل تراكمي طويل ولابد من تغيير، ما فينا نكمل. كانت تشكلت الحكومة أم لم تتشكل؟ كان أتى الرئيس، عاد الرئيس سعد الحريري أم لم يعد؟ بقي الجنرال ميشيل عون في سدة الرئاسة أم استقال؟ باسيل رضي أو ما رضي؟ إلى ما هنالك من أسباب ما فينا نكمل بالطريق اللي نحن ماشيين فيه بكل الأحوال. نعم. وأملي أن القيادات السياسية تكون وعيت لهذا الأمر وقررت ربما
أن تصلح ما أفسده الدهر. هل تستطيع أن تصلح؟ ما بعرف. هناك من يقول بأنه من أفسد لا يستطيع أن يصلح. ربما وربما لا، ما بعرف. اليوم بمقالك بالنهار كتبت أو بالأحرى دعيت الرئيس عون إلى العودة إلى الصواب. لماذا تحمل الرئيس المسؤولية عن كل هذا؟ ليكي ممكن تنكون منصفين. ما بدي يكون أنا يعني انوصف دائما أنه أنا أتحامل على ميشيل عون. طبعا أنا رأيي بأنه عهده هو عهد سيء جدا، وأنه كان جريمة وطنية كبرى عندما جرى انتخابه. على كل خلينا نشيل هيدي على جنب. بموضوع الحكومة، الرئيس ميشيل عون ربما تكون له أسبابه، أنه تم يشعر أنه جرى تجاوزه في هذه المرحلة. ربما يشعر بأنه هناك تسويات حصلت على خلفية على تكليف الرئيس سعد الحريري. ربما، ما بعرف. ربما يشعر بأنه الاتصال بالنائب وليد جنبلاط، التواصل مع الثنائي الشيعي أدى إلى قيام تسوية، وهو يعني موضوع على الرف. ربما. لكن ما في شك أنه تأجيل الاستشارات بهذا المبرر مش مضبوط. ارتكب خطأ كبيرا. الاستشارات كانت جاية أكترية، هو يتذرع يعني عبر يعني أوساطه بأنه التمثيل المسيحي ناقص. لكن خلينا نقول ونكون منصفين مع القوات اللبنانية. القوات اللبنانية ما سمت سعد الحريري، وفي مشكلة بين القوات وبين سعد الحريري صح، إنما القوات ولا لحظة حتى هذه اللحظة قالت رفعت المسألة الميثاقية وانضمت إلى عون وباسيل في استخدام هذه الورقة. هذه يعني لازم أيضا ننتبه لها. وهذه لافتة أنه ما عم بيعطوا هذه الورقة، هن عم بيحكوا بإطار آخر غير طائفي وغير مذهبي وغير ديني. هن عم بيقولوا أنه نحن ما منأيد لأسباب تتعلق بتشكيل الحكومة، وبأنه هن يرتؤون أن تكون حكومة مستقلة غير حزبية وخارج كل الأحزاب. هذا مبررات القوات اللبنانية، بس ما رفعوا أبدا أبدا ولا لحظة لغاية هذه اليوم سيف الميثاقية المسيحية اللي عم بيحاول باسيل وعمه أنه يرفعوها. وهذه نقطة ضعف لعون. أو في حديث أنه هناك خوف من الحلف الرباعي المشابه لل 2005 بغير أطراف. ما بعتقد أنه عون لازم يخاف من حلف مع الثنائي الشيعي، لأنه حزب الله مشترك عون. حزب الله ربما عم بيعيدوا على حجم، عم بيحاول، ما بعرف، ما بدي أقول تحجيمه، إنما عم بيحاول يقول له البلد منا كلها بجيبتك، ما في أنا اتقاتل مع كل لبنان كرمالك وكرمال سهرة. وخصوصا أنه إحدى نقاط الضعف الأساسية في هذا العهد هي الأستاذ جبران باسيل شخصيا، هي سلوكه وإيداؤه وعلاقاته السيئة مع كل الأطراف. وحتى الثورة إذا بتتذكري كانت يعني نصف شعاراتها على كل القيادات السياسية بمال، ونصف الآخر على جبران باسيل وميشيل عون. إذا في العهد يعني بطور الهبوط والانزلاق نحو منزلقات خطيرة. باسيل ما فينا نخوض معركة توليته أو ترئيسه بعد سنتين يعني بوجه كل العالم وبأي ثمن. ما بتقدر يا جنرال عون انك تفرض صهرك رئيس للجمهورية بهذا الشكل. ما بتقدر تبلش عهدك منذ اليوم الأول لهذا العهد وانت عم تخوض معركة رئاسة جبران باسيل، ومش بس بوجه كل الناس، بوجه العائلة، بوجه البنات، بوجه الصهورة التانيين، بوجه نصف قيادات التيار الوطني الحر التاريخية ونصف الغير تاريخي، يعني اللي بعدهم موجودين، يعني اللي هن يعني مش موافقين على هذه السياسة وعلى هذا الحجم الذي يأخذه الأستاذ جبران باسيل، يعني وعلى صعيد رصيد رئاسة الجمهورية. لقد انتهى رصيد رئاسة الجمهورية، تم تبديده ب4 سنين. اليوم نحن ب 31 الشهر الجاي الحالي واصلين على ذكرى هذا الانتخاب الرئيس ميشيل عون. شو بده يقول ميشيل عون للبنانيين؟
انه رح يسلم البلد احسن مما استلموا، ما بيقدر يقول. شو بده يقول لهم؟ بده يخوض معارك جبران بسيط؟ بدهم يروقوا شوي على الوضع السياسي وعلى القيادات السياسيه الاخرى وحتى على الشارع. مش كل الناس اللي قاموا ضدكم هن مثل ما عم بتقولوا انه والله كل الناس زعران وانه هذه ثوره سرقها الزعران. ما بيصير. مش كل اللي ضدكم هن منن اوادم وزعران وحراميه، لا، انتم عليكم مسؤوليه كبرى. العهد مسؤول عن ما آلت اليه الامور، ما بيقدر يقول انه هو منه مسؤول وانه هو اجى استلم بلد تعبان. ما انت احد مبررات مجيئك يا استاذ ميشيل عون الى رئاسه الجمهوريه كانت انه بدنا ننقذ البلد من انهيار اقتصادي وبدنا نعيد نصالح اللبنانيين فيما بينهم. وشو اللي طلع؟ شو اللي استخلصناه خلال 4 سنين؟ انه اختلفوا اللبنانيه اكثر، انقسموا اكثر، وانهارت البلد على ايامك. فكمان بدها شويه يعني العهد فعلا يعمل مراجعه نقديه للسنوات ال4 جديه وبالعمق. نعم. وهذا امر نطلبه نحن كلبنانيين، لانه نحن بنتاثر بكل ما يفعله رئيس الجمهوريه، لانه هو رئيس جمهوريه كل لبنان، وطبعا نحن معترفين برئاسته وبنحترم موقعه، لكن ما فينا نقبل معه ونمضي له شك على بياض مثل ما هو متخيل. نعم، أستاذ علي حمادي الصحفي، شكرا لك، كنت معنا ضيف اليوم في الصحف. بهذا نأتي إلى ختام هذه الفقرة.